السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، تكونوا بصحة جيدة يا رب، وتكونوا في احسن الاحوال يا رب. خياتي جبت لكم التشارك يجي ما شاء الله تحفة. خواتاتي هذا التشارك اذا راطيتوه والله العلي العظيم غير راطيتوه بزاف. شوفوا ما شاء الله تحفة، يجي طري ومعسل وش نقول لكم ومسكر ما شاء الله. ما عليكم غير تتبعوا الخطوات معايا باش تتبعوا كامل المراحل تاع هذا التشارك. شوفوا كيفاش داير الصورة، يعني راهي تعبر على نفسها. ويلا نبداو في المقادير. هنا خواتاتي انا درت quantité شوية كبيرة، درت زوج كيسان تاع السمن وست كيسان تاع الفارينه، ودرت زوج مغارف كبار تاع سكر glace وقريصه نتاع الملح، وعندي كاس مزهر. نغربل كل شيء ونخلط النواشف مع بعضهم. bien sûr راني مغربله الفارينه، واللي تحب دير نصف الكمية دير يعني كاس تاع السمن بثلاث كيسان تاع الفارينه، ونفيضوهم بالزيت. نفرغ السمن تاعي يكون ذايب وبارد مليح هكذا. نخلط مليح هذاك النواشف مع السمن، نبسسهم مليح. في الاول هنايا دوك واش تبان لكم باللي الخليط تاعي راهو جاري زيادة، وتقولوا كيفاش نزيدوا المزهر، وهي عادي حبيباتي ما تخافوش كاع منه، تبعوني خطوة خطوة راح يجيكم اروع تشارك. هنا نبدا نضيف في المزهر. هنا درت كاس تاع مزهر، هذاك الكاس درتو كاع تاع المزهر. هنايا دوك تولي العجينة تشد في روحها، كي نضيفو المزهر تولي العجينة تشد في روحها. نضيف بشوية ومن بعد كملتها كاع دالي كامل هذاك الكاس. ومن بعد قسمت هذا، شوفوا الكاس كيفاش راني كملته، قسمت العجينة على زوج وبديت نوزن فيها. درتها هنايا، درت الكاوكاو تاعي كنت شاركتها من قبل معاكم، معليش نعاود لكم على السريع. الكاوكاو اللي درتو la farce، درت 3 كيلات تاع كاوكاو، كيله ماشي معمره سكر، مغرف زبدة ولا سمن، ونص كيله نتاع مازهر. نديهم فوق النار، خليهم يطيبوا مليح. كي ينشف نطفي عليه ونخليه يبرد حوالي 2 سوايع ولا 4 سوايع، ونبدا نخدم به ولا خليه يبات ليلة كاملة. وراني نشكل هنا في التشارك نتاعي، راكو تشوفوا فيه. نحبوا انايا نفتحها رقيقه العجينة، ومن بعد نولي نرولي فيه باش يجيني مورق لداخل وما يجينيش معجن. هذه الثالثة. هنا نغلق نسوديها مليح، هنا نغلقها نتأكد باللي راني غلقتها مليح. علاه خواتاتي؟ باش ما يعاودش يتفتح وتخرج لي هذيك la farce. ونديه نطيبو. وهنايا ندير هذا المزهر باش نشمخ التشاراك نتاعي باش نقلاسيه ولا نسكرو. انا نحب نسكرو، نحب نديرو على الطريقة التقليدية. هنا درت غير نص كاس مزهر، مانيش راح نسكرو كاع. هذيك الكمية اللي درتها دارت لي خواتاتي، دارت لي حوالي واحد قريب 50 حبه تاع تشارك. والعجينه ما قلت لكمش عليها، وزنتها 35 غرام، والحشو وزنته 15 غرام. هنا واش ندير؟ قلت لكم نص كاس مزهر برك باش نرمد معاكم غير ثلاث حبيبات، مش راح نرمدو كاع، غير كي نولي نحتاج نرمد واش راح ناكل برك، هذا مكان. درت نص كاس مزهر، مغرف تاع فارينه، مغرف تاع سكر. الفارينه هي اللي راح تشد هذاك التشارك ما تخليهش يتكسر، même السكر يشد فيه. ونبدا نغربل السكر تاعي، نحط حبيبات تشارك، نعاود نغربل السكر تاعي ونخليهم مدة ربع ساعة حتى ل20 دقيقة وهما في السكر. ومن بعد نعاود نعبز عليهم هكذا غير بشوية خواتاتي، ما نعبزوش هذاك حتى وين رايح يتكسروا الحبيبات تاوعنا. ومن بعد نحي هذاك الزايد هكذا. خواتاتي انا ما قلت لكم ما سكرتوش كاع هذيك الكمية، سكرت لكم غير حبيبات هكذا باش تشوفوا. اكيد كي برد مليح باش بديت نشمخو في المزهر ونسكر فيه. هاوليكم شتو الكمية اللي دارتها لي، راني مخليتها غير كي نحتاج نحب ناكل نسكر. وهاوليكم التشارك تاعي بعد ما وجد وسكرته.